Hi everybody, welcome to another video. فيها بزاف من ميس. مرحبا بكم في فيديو جديد. صراحة ما غنطولش عليكم، دغيا غادي ندير لكم فيديو حيت كتقولي لي المقدمة ديالك طويله. شندير لكم؟ شندير لك؟ شندير لك؟ شندير لك؟ قبل ما نبداو، الشمعة ديالي جديده. So كنعطيكم فيديو جديد. كما كتعرفوا انا كنرسم بزاف على وجهي، درت لكم افاتار، درت لكم سبونج بوب، واليوم قررت ندير شفيق. بعض الكعك، هذه الشطائر لا تصلح للأكل، خذوا استمتعوا. قبل ما نبداو، ما تنساوش like، share، subscribe، كتبوا اي تعليق. Guys، بزاف ديال الايام دازو، oh my God، هادشي لصق في شعري. بزاف ديال الايام دازو في رمضان دغيا. رمضان مبارك سعيد، غنبقى نقولها لكم حتى يوصل العيد، ونقول لكم عاد في العيد عيد مبارك سعيد. هذه هي الفرشه، wait، هذه هي الفرشة اللي درنا ديك الساعات. So غادي نهزو بها. فين هو اللون؟ غنديرو هذا اللون، ها هو. نستعملوا هاد الالوان بعدا. المهم اللي بغى ال palette غنوريكم. انا اللي برسم على وجهي فما نبانش لكم غريبة الاطوار. هذه اللي رسمت بها كل مرة وكل مرة كنوريها لكم حتى طلعت لكم في راسكم. خاصني نطلب شي وحده جديدة حيت هذه الالوان ديالها قاصحين باش تبغوا بهم. هذا مزيل المكياج اللي كنستعمل، ف باش هذا تلصق لكم في وجهكم خاصكم الماء، وانا ما عنديش هذا الماء صراحه، فغنستعمل مزيل المكياج اللي هو اصلا هذا مكياج. واش فهمتوني؟ كنتمنى تفهموني بحال هكا. الله الله، حبيت بحال هكا. Oh my God، قلتي راه فاش كديروا ليه الماء راه دغيا كيلصق. بصح هذا مزيل المكياج ولكن عادي ماشي مشكل. ما عرفت كيفاش بعدا والحوايج اللي غنلبس وسميت هذا سميتو هذا سميت. واش عندي شي حاجة في الزرق؟ انا اغلب حوايجي كحلين وبعدا هو صلع، ولكن واش غندير صلعه ولا ما عنديش باروكه في الزرق الصراحه، خصني باروكات. الجبهة، نيف، تحت العين، فوق العين. نحتاج هادي ديال Essence powder، غنجيبو شي مقاس ولا شي حاجة حيت ما عنديش loose powder. Okay ناري، هنا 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 في جبهتي دات لي 5 كيلو اصلا باش ما كانت جبهتك كبيرة باش ما كنتي تكي فراسكم. انا شخصيتي الحقيقية واهتماماتي الحقيقية كاع ما باينين في وجهي. بحال هكا حفروها، حفروها مزيان، حفروها مزيان، ديروا بحال هكا وباش تلصق لكم هادي. دخلي لعيني. ماشي مشكل، المهم داكشي دخلي لعيني. انا دابا مزيان بخير الحمد لله، ربي يخليك. يا ربي. عرفتي نتوما كتفرجوا فيا راه لحظة ادراك انني كندوي غير مع الكاميرا وكنشوف فيها راسي وما كاين حتى واحد معايا. اي شخصية بغيتو نقلدها لكم قولوا، انا ما عندي ما يدار، لا عندي ما يدار، ولكن راه من الحوايج اللي خاصني عندي ما يدار هي نصور لكم، فهمتوا؟ غادي نسدها، غادي نجيب هادي حيت اصلا غير هاد الجوج اللي عندي كبار، فهمتوا؟ ما وفهم الالوان. دابا من فوق عيني غادي نصبغ بلون ازرق. غادي شوفوا شي لون غامق، هذا غادي ندير هذا واخا فيه ال glitter، فهمتوا؟ يعني كاينين تفاصيل، فهمتوني؟ So guys، ما تنساوش تتبعوني على الانستغرام، غنخلي لكم هنا. وصراحة هو لا علاقة بين يوتيوب ديالي وانستغرام ديالي مع تيك توك. تيك توك كنغني فيه، يوتيوب كنهبل فيه، انستغرام كنترزن فيه. بحال هكا كما قلت لكم. نطلعوه شوية الفوق. هاد الجهة ما مصبوغاش مزيان، so غادي ندير ليها guys، بما انه شفيق عند التجاعيد حيت ديما هكا غادي يدير التجاعيد هنا. فانا راه نطلع لبستي نديرها صافي. دابا انا مقصرة مزيان، شوف. زعما صافي تدوي. لا هادشي. هادشي ما صدقش ليا حيت خديت واخا هكا كتشي شوية غليظة، فغادي نمسح هادشي. غادي نجيب هاد المقص ياكو، هاد المقص غادي نهز حيت هادو داير بحال العجينة، هاد الزرق مثلا ياكو، وغادي ندير به فوق الحجبان باش يكون حيت طفت لي الاضاءة يا ربي. اضاءه احلى وافضل مع لبنى. غادي تهزو هادي دايرة بحال العجينة وغنديروها على الحجبان بحال هكا، wait بحال هكا. مزيان. شو واش هادي هي هادي guys؟ انا تصدمت، خلي نتوما كنت رقيقه وكنت زوينة. المهم ارى نفس الشخص. boom، صدمة كبيرة. yay، ديروا like، subscribe. واش هادي هي هادي؟ boom، رجعت لكم مرة واحدة اخرى ب le rouge qui bouge باش تشوفوا راه زعما انا مصدومة من راسي بانني نفس الشخص صراحه، وغدا باغا ندخل في اكتئاب. وشكرا، الى اللقاء. لا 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 لا. دابا اش غادي ندير؟ غادي ندير التجاعيد اللي قلت لكم فوق عينيا وفي جبهتي. اكثر شي ترقيق عندي، لهذا هي اللي غادي نستعمل. So guys، هنا كتاخذوا واحد الشيطه، ما عرفت علاش ما كنتش كندوي. ايوا كتاخذوا واحد الشيطه، زعما راه نتوما غديروا هاد التخربيق هذا. المهم الهبال وصافي، الا ما عندكم ما يدار بحالي، زعما عندي ما يدار. كتاخذوا واحد الشيطه رقيقه بحال ديال ال eyeshadow، كتاخذوا فيها اللون مغموق وكديروا فوق عينيكم وكديروا في نيفكم باش ديروا زعما الملامح، فهمتوا؟ كلشي على شعري، سبورتو حتى هو. المهم ثلاثة الصباع، ويلي ويلي، يديكم معنا اختي، يديكم معنا. المهم هو طاح ليا عاوتاني داكشي في عينيا. So guys، شو بين نقول so guys، so guys، so guys، so guys. عرفتو راه كنحلم وانا تنقول so guys، راه بزاف. هنا guys كنمسح فمي، علاش انا اللي كندوي دابا؟ ما عرفت علاش تشهيت هكا نسجل لكم. كتجيبوا داكشي كتمسحوا فمكم، داكشي شنو هو داكشي؟ الله اعلم. مهم صافي كتمسحوا باش نديروا الفم ديال ماشي سلطة بركة ديال شفيق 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 عاشق فارق. المهم على وزن فاعل، ياك هي هذيك. المهم ما عرفتش واش زبلتها ولا ما زبلتهاش. المهم ناري، راه عندي مع العربية غير ما يحسبش لكم، ما يدخل في موضوع عاوتاني في دوامه واحدة اخرى. ولكن مهم حيت ما عنديش العكوره في ال rose فيا كتت، سمحوا لي، حيت ما عنديش العكوره في ال rose درت ال eyeshadow، ديك ال palette زوينة الا غتشريوها وداكشي زعما. المهم صافي هنا غندير هذا سميتو الفليلات، عاوتاني ضروري الفليلات. اويلي ماشي ضروري نديرهم. يلا هانتي شوفي. باش نسخ لكم ال eyeshadow ديروا هذا ال concealer، حيت شوفوا ال concealer حيت انا تعطليه زعما ما كيلصقش دغيا. So guys، قربت للشكل النهائي. الا بغيتو تشوفوا الشكل النهائي يلا دابا غتشوفوه. قبل ما غنديرش النيف حيت صعيب عليا، ثانيا ما عنديش ديك العجينة ما غتساعدنيش بحال SpongeBob. Guys هنا ديروا ماسكارا لتحت وجيبوا هذاك باش ديروا رموش سميتو نتاف، ناري صداع في التحت، وي وي خاصكم ما تسمعوش. المهم كتجمعوا دوك 5 ترمشات وكتجمعوهم ويلا مشيو شوفوا سميت هذاك سميتو الشكل النهائي. واش بغيتو نكمل لكم في هاد السلسلة ديال سبونج بوب او لا شخصيات جداد؟ كتبوا لي في التعاليق، نسمع لهم، غنقراهم كاملين ان شاء الله بحول الله. و شنو مازال؟ صافي والو. بلاتي، واحد الطلبيه. واحد جوج مسمنات. جوج مسمنات، سبونج بوب دير واحد جوج مسمنات. العسل العسل. وكثر العسل. ماشي تكثر الفرماج. وبركة العسل، fromage.